السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو خفيف ظريف على الماتش اللي غادي يتلعب غدوه، الديربي ديال الشرق ما بين الاتحاد الاسلامي الوجدي والمولوديه الوجديه. ديربي اللي غادي يكون فيه اثاره كبيره، منافسه كبيرة. المولوديه خاصها ضروري تحقيق الفوز والثلاث نقاط باش تضمن البقاء ديالها في القسم الثاني. الاتحاد الاسلامي الوجدي حتى هو يطمح الى تحقيق الفوز، وبالتالي بعد تعثره يعني مثلا ثلاثة المباريات ولا اربعة المباريات من قبل، وبالتالي باش يحاول يعزز المراتب الاولى ديالو. مقابله غادي تجرى في الملعب البلدي، مقابله غادي تكون جدية، مقابله مصيرية بالنسبة للفريقين. نتمنى تكون المقابلة في اجواء يعني روح رياضية كبيرة، اجواء اخويه ما بين الاتحاد الاسلامي الوجدي وجمهور الاتحاد الاسلامي الوجدي وجمهور المولوديه الوجديه.